L'équipe, باش ما نهضروش بزاف راح نهضر direct على القضيه تاع رؤوف. نكون فاهمين. ورؤوف قبل ما يكون صاحبي هو شاب جزائري راح يتفرج Coupe d'Afrique. معناتها هو واش تعرض له؟ تعرضوا له بزاف عباد واحد اخرين برك ماهمش يخرجوا في les réseaux، وكاين بزاف عباد تاعنا منهم les influenceurs اللي انا نعرفهم اللي عاودوا ولاو، راكو شايفين، كانوا في المروك عاودوا ولاو، شغل هربوا، راكو شايفين. انا soi-disant انايا شغل ما نحترمش بنادم ما يهدرش، راكو شايفين، surtout الا هو تعرض للحقره. معناتها من جميع بنادم تعرض للحقره وما هدرش، انايا ما ينقص ال respect له، راكو فاهمين، parce que عندهم مصالح ما باليش شنو هما، mais كرهه تهضروا، راكو فاهمين. واللي ما عنديش كاع respect ليهم هما العباد اللي راهم contre رؤوف، contre ولاد بلادهم en général. انت كاين عباد من تاعنا من الجزائر تروح تقرا في les commentaires يقولوا له هذا ما يمثلناش، هذا يا فايح، هذا كذا، هذا كذا. L'équipe، كاين عباد يشوفوا وليد بلادو محقور بلاصه ودخل، ال problème c'est que على بالو بلي محقور وعلى بالهم بلي ما دار والو وكذا. كاين اللي على بالهم ما يهضروش، على بالناش علاش، شنو المصالح وشنو. كاين اللي يزيدوا يهضروا parce que contre، راك فاهم، même si السيد دار معاك عفسه ماشي مليحه كدا منا، بصح ماهوش في بلادك يا خو، بيناتنا الاف يا خو. تزيد تكمل عليه وبلاد واحده اخرى يزيدوا اش كي يشوفوا كي تكمل عليه هما يكملوا عليه، وعلى بالي بلي هادو شاكو حابين. ما فهمتش من كاين هاد الحساد، ماشي même pas حساد ولا شغل قلبك حل، قلبك حل، فارغين شغل، فارغين شغل يا خو. Weakest soul ever، روح ضعيفة جدا، ما كاش personnalité، ما كاش واحد ال problème كاع على بالنا بلي السيد ما دار والو شريكي، على بالنا. وقتنا نهضروا كقانون وما نهضروا كرجله. كرجله ما تهمش بزاف parce que واحد ما يستعملها عندكم، راكم فاهمين، ما تكزيستيش. دوكا السيد دار غلطه، لا كاين اجراءات تروح تفيريفي ويدار دار هذيك الغلطه، malgré على بالهم هما بلي ما كان حتى غلطه، وحنا على بالنا. بقى نعاود، جاتني ثقيله نقول لكم ما دار حتى غلطه parce que باينه logique. نفيريفيو، اذا لقينا باللي صح دار غلطه اللي ما تصرا يا خويا كاين غرامه. ماشي يا خو تبدا تخلع في السيد في عمو 23 سنه وتديه تجيب وتحرش به، دير به les vidéos، تبقاو تهضروا غير عليه كدا كدا، parce que تهضر عليك تهضر كاع على الجزائر، شايفين. بلي كار قانون معناتها هاد العفسه ماهيش تصرا حقره. كرجله تغلط مع les pays تاع العالم الاول، يكون مجرم، مجرم تاعهم، مجرم criminel في بلاد واحده اخرى، يروحوا يريكيبيريوه شريكي، ما توشيوهش، حنا نهضروا معاه، فاهمين. هادي l'équipe، على بالكم ما نهضرش على les sujets jamais هضرت عليهم، راكم فاهمين، mais vu que رؤوف من الاخر صاحبي، اخو شايفين، ما فيهاش، ما فيهاش، راكم فاهمين. وماشي غير على جال رؤوف، même عباد هكذايا ترى لهم ونخمم، انا عندي مخ نخمم بلاد العفسه ماشي logique خو نهضر، راك شايف، كارها كارها نهضر، ماني شاعل في النار ما والو. عفايس logique، عفايس باينين شغل، بلا ما نهضروا على عفايس تاع الضرب، على عفايس تاع يبقاو يشارشيو لك تاع ستاد تاع كذا. معليش خلاص، اهضروا شحال حبيتو، ديروا واش حبيتو، mais توصلوا ترفدوا السيد يدور ما بين الاخر منا، ما نقدرش نحكي لكم خاوتي، mais مع الوقت تبان واش راح كاين واش ما كاش. Mais لا لا خو، خطا شريكي، خطا ما حقرا، خطا كدا وكرها يهضروا العيب هذاك، فهمت؟ ما نحسش روحي bien كان ما نهضرش.